اذا فقره اشواقع لهذا المساء، مواضيع كثيره. كاين المواضيع اللي ما كنتش باغي نهضر فيها شحال هادي، لان كانت الوضع حساس، وكتعرفوا يعني ملي كتخرج تهضر يعني في شي امور كيقول لك ماشي الوقت ديالها وهذه وهذه. المهم ان شاء الله غادي نفصل في هذه الامور ان شاء الله غدا، حلقة اللي غادي تكون فيها تفاصيل اللي ممكن غادي يستغربوا لها بزاف الناس كيفاش عندي هذه المعلومه. المهم هذه الامور غادي نفصلوا، لان خصنا الوقت بطبيعة الحال. برنامج الساعة مع الحمراء عندنا الوقت الكافي باش نهضروا، نجاوبوا السي ايتمنى على l'imprimante اللي قال لك لقى تا l'imprimante ما لقاهاش في الوداد، نفسروا ليه اشنو لقى. والسي ايتمنى نايض عليه شوية ديال الزقا كما قلت انا في الحلقة الماضية، والمنخرطين اللي دايرين pétition يعني كيجمعوا les signatures باش يفتحصوا يعني الفلوس ديال الوداد فين مشات. سؤال مهم ومهم جدا، وغدا نعطيكم des scoops. سي مرشيد attention، سي مرشيد، لان مرشيد تترك داخل في المعمعه، لان ال compte ديال ال basket هو باش كيسير يتمنى، وعندك يدوز عليك الدكاكه، وانا عارف بان راه كاين مشكل بيناتكم نتوما بجوج مزيان. يعني من الحوايج اللي كنا كنبهوا عليهم شحال هادي هما طراو. ما ندخلش في التفاصيل بزاف، لان انا كنعطي غير des scoops باش الناس تفهم. اذا والسي الديساوي ومن معه، اللي l'entourage ديال السي ايتمنى، اللي نتوما ما عارفين والو، ما عارفينش الفلوس فين مشات فين جات، ما عارفين والو. راه ملي تكون شي محاسبه راه نتوما غادي تسالوا، باش نكونوا واضحين. اذا هاد الامور هذه كلها نوضحوها. بن عبيد، القضية ديال بن عبيد غادي نفسرها مزيان، لان دازت مرور الكرام، ولكن فيها بزاف ديال الامور اللي خصنا نوقف عليها. ما كاين لا prime لا مولاي بويه، كاين واحد الحادث وقع. فنعطيكم غير des scoops. hôtel موفامبيك اللي كاين في الزرقطوني، والحيحه اللي كانت تما. غدا ان شاء الله نهضروا في هذه الامور. ما كاينش الوقت، لان تيك توك كيعطيك غير تقريبا واحد 5 دقائق ولا هذا، ما نقدرش نهضر شوية على اللاعبين علاش هازين رجليهم وما باغينش يلعبوا. ال contrat ديال وداد تيفي، اللي هذاك الصبليوني اللي جيتي تصورتي معاه، اللي داعيك داعي الوداد، نعطيو ال montant بشحال داعيك. litige طاح السي ايتمنى، les litiges ديال البرازيليين طاحوا، 45 دازت. غدا نعطيو le montant ان شاء الله ونفصلوا فيه. ال brand اللي هضرت عليها ديال الوداد اللي خدام عليها السي امين المنجره، نعطيو فيها شوية بعض التفاصيل، وما غنجبدكش، انا جبدت غير الاسم باش يعرفوني ما داوش خاوي. ما غاديش نجبدك، لان كاين امور اخرى يعني خدامين عليها المنخرطين، ما غاديش نحرقها. السي ايتمنى، انت كتحسب كاع الوداديين من دوك الشبيحه ديالك، دوك اللي دابا خارجين كيديروا اللايفات كيهاجموا الناس. ايتمنى هو رجل المرحله، هو اللي عنده الفلوس، وديك الهضرة ديك الهضرة الخاويه. هذوك الحباسه اللي مدوزين الحبس اللي جايبهم دابا كي نايضين لعباد الله كيهاجموهم. هاد الامور هذه كلها ما كنتش باغي نهضر فيها لسبب واحد، والله ما نخافوها من الله. حنا كنهضروا على الكره، راه باقي ما دخلناش الامور الاخرى. راه ماشي راه كاينين رجاله في الوداد، attention. وانا مني هضرت على الوداد اليوم ما كاينش اللي يقدر يشدها في يعني كرئيس في هذا الوضع اللي فيه التخلويط ديالك السي ايتمنى. اما نهار غتنقى وغتنقى قانونيا ولا هذا راه غتنقى. الفرقة الوطنية راه مولا نوبه، راه كل واحد عنده نوبته. اذا انا انبه، راه مني طيح راه ما كاينش اللي يعرفكم، راه عارف على من كنهضر. الناس اللي دايرين في المكتب مع السي ايتمنى، وسير قول لي حكا حنا ما عارفينش الفلوس مني في كتمشي ولا في كتجي، وحنا ما عارفين والو. راه هادشي راه مع صحاب الحال راه ما كياكلش. داخل المعمعة تتمغمس. اذا يعني غير غادي ندوز في هاد الامور هذه، لان كاينه شي حوايج خايبة شي شويه، ما باغيش نحرقها لان كاينه امور اخرى. بالنسبة ل كارتيرو والتبزنيسه اللي درتي انت وياه ديال 200 مليون، حتى هي غادي نهضر عليها. اذا غدا ان شاء الله نفصل في هذه الامور كلها لان ما عنديش الوقت. وبغيت من الوداديين الحرار والمتتبعين ديالي وديال، بغيت هاد الفيديو تبارطاجيوه الاخوان، لان مهم مهم ومهم جدا. لان اليوم حتى المنخرطين اللي كانوا ولا الناس اللي كانوا يشككون في الهضرة اللي كنت كنقول ان هذا السيد راه غادي للوداد، غادي بالوداد للحضيض، لان كنتو كتصنتوا راديو المرقعه وكتصنتوا بعض الصفحات ديال التطبال. اليوم كلشي بان دابا، ما يمكنش شي ودادي يقول لك باقي ما شفت والو، باقي حكا نعطيوه فرصه، حكا رجل المرحله. اللي بغى يكذب على راسو. اذا الامور هذا، اذا اليوم جا الدور ديالكم نتوما باش تسيبورتيو. انت ماشي adhérent، ما غاديش تقدر دير بزاف الحوايج، ولكن تسيبورتيو المنخرطين اللي اليوم اللي رجاله وداروا واحد العارضة باش ياخذوا les signatures، وعندهم الحق، لان عندهم الحق انهم حتى السي ايتمنى غادي يبدا، راه سمعنا الملاير، هذا مليار، هذا 4 المليار، هذا 5، وهذا باش يغونفلي الامور. ولكن المحاسبه، وملي كيخرج خبير قانوني راه كاينه، ما كاينش الهضره، راه كاين غا الا عندك شي ورقة وعندك شي حاجة مرحبا. داكشي اللي بغيتي دوز الدكاكه في الجمع العام، المنخرطين الرجالة غيسبقوك باش يحطوا الخبير القضائي، وباذن الله، باذن الله فلوس الوداد غترجع، وباذن الله فلوس اللي تخسرات راه تخسرات، ما عندنا ما نديرو. ولكن المحاسبة المحاسبة المحاسبه، وهاد الامور هذه خصكم توقفوها الودادين الرجاله. اليوم كفانا من دوك النزاعات الخاويه، وهذا رجاوي وهذا ديك الهضرة وداك الشيء. اليوم راه كلشي يبان، ما بقى حتى حاجة كتخبى. واللي بغى اليوم يدخل التاريخ باش يغير، هذا هو الوقت. حنا ما كنقولوا لكم لا تضاربوا مع عباد الله، لا، غا سيبورتيو هذوك الناس. ومني يطلع شي واحد يدير شي live كيحارب بعض المنخرطين الرجاله، وخصكم نتوما تثبتوا عليهم الحجه، وانتوما تقول لي حشومه عليك، هضر على راسك، هضر على ذاك المشروع اللي هذا، ولكن خلي الناس في استقرار. ورا الامور، الحبل ديال الكذوب راه قصير. شحال بقيتي كتغمق على عباد الله؟ شحال قدك تغمق السي ايتمنى على عباد الله؟ شحال قدك تخلوط؟ راه في الاخر كلشي كيبان، كلشي كيبان. والحمد لله، راه عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. شكون اللي قال بان هاد السنة دوز بيضاء بحال هكا وفي هاد المشاكل باش تنقى الوداد؟ بغيتوها تنقى، راه خاصكم تمشيو مع الناس الرجالة ومع الناس اللي باغيين ينقيو البيت الودادي. كانت عندنا فرصة مع الناصيري ديال الله، الناصيري يعني ديال الله، داكشي ديال الله، قدر الله ما شاء فعل ومشى. جات فرصة باش نقيو، ما بغيتوش تنقيو، تبعتوا الطباله. ها حنا فين وصلنا اليوم. اليوم عندنا فرصة ثانية باش نقيو، باش نغيروا، وغنعطي انا بالدلائل وبالبرهان وكاع داكشي اللي بغيتو. سيروا سولوا على ريوسكم، ما كاينش عندنا اشكال. اذا غدا ان شاء الله في حلقة ديال ساعة مع الحمراء نهضروا على هذه الامور هذه كلها. وسمحوا لي، بعض المرات كنهضر بصراحه. صراحة كاين شي حوايج على الوداد ما كنبغيش نهضر فيهم، لان ديك la cuisine interne خصها تبقى لداخل، ولكن كتقول على الاقل تعطيهم فرصة باش ينقيو، باش يقادوا. ولكن اليوم ما بقى ما يتخبى، عينا من كوفري وعينا من هذا وعينا من غطيه ومن هنا وحكا من هنايا وهذا، ولكن راه اليوم كل شيء بان. وانا عندي واحد الحمل ثقيل عليا، ما يمكنش ليا نطلع ونبدا نغمق على عباد الله. هذاك الشيء اللي كاين غنقولوا، وانتم كتبقى المسؤولية عليكم. غدا ان شاء الله حلقة ساعة مع الحمراء ونناقشوا في هذه الامور هذه. كونوا في الموعد والى اللقاء.